طيب ترجمة الإمام الشنقيطي رحمه الله بالاختصار. الإمام الشنقيطي ما اسمه بزو شناقط وشالو لأن الشنقيط معروف بالعلم والعلماء. شنقيط من باله أجر موريتانيا يالو يا علماء وش أجر بتلي ماذا جينك من باله نحو ذلك يعني سو أجر هونو معروفون علماء يعني عجائب علماء فطاحل كما بتلي لغة لا أصول لا فقه المالكي سوستنيون عجائب ناس. حتى الخادمة قالوا تخبز وهي تحفظ ألفية ابن مالك. خادمة راسو بيت سراتنيا يسراج انجرا يقاقرج أو دمو خبز يسراج ألفية ابن مالك انت قال محمد هو ابن مالك أحمد رب الله خير مالك. فيسر الله عز وجل لهم الحفظ بتسامي مكروه نجر شناقطوش تتامكراج حفظ ምንድነው ተክራር ነው በጣም ነው ባየነው በባህሪያቸው አላህ አግርቶላችሁ መደጋገም ሲሄዱ ሲመጡ ቁርአን ሲቀሩ ነው የምታገኛቸው መንገድ ላይ ሲሄዱ ሲመጡ ተክራር ያደርጉታል حتى يكون سهلا ኢማም ሽንቂጢ አላህ ይሄን ሰበብ አግርቶለታል واسمه محمد الأمين ابن محمد المختار الجنكي الشنقيطي ولد بشنقيط موريتانيا لا يتولدوا مغرب افريقيا متاقوات موريتانيا اجر كسنغال جون محمد الامين ابن محمد المختار الجنكي الشنقيط ولد بشنقيط موريتانيا عام 1325 عند شي 325 عام ثلاث عند شي 325 عام ثلاث نشأ يتيما شأن العلماء يتيم هونون يعدك فقد توفي أبوه وهو صغير يقرأ في جزء عام هساني يالا أباته يموتوا جزء عام يقرأ أباته محمد الأمين الشنقيط أباته يموتوا فنشأ في بيت أخواله أقوتوش بيتني عدقوا يناتو وندموش أخوال علماء نبروا وكان بيت علم بيتنا هي هو علماء له تأثير عليه يعدقوا بس بيئة علماء ልጆች ናቸው አጎቶቻቸው علماء ይቀማመጣሉ وهكذا يتم يሆኑና ربما علماء ጋር ይጠጋሉ علماء መድረሳ በዚህ ነው ብዙ علماء የወጡት اما رفاهيه ምቾት ላይ አድገው ከዛ በኋላ يعني علم طلب العلم ብሎ እነዚህ አናሳ ናቸው ብዙ ጊዜ አስተዳደግ يا اخوان ወሳኝ ነው قال وكان بيت علم وحفظ علمنا يحفظ بيت نبر قال ماذا بيت علم فحفظ القرآن على يد خاله وعمره 10 سنوات فاقوتو اجنا يحفظوا 10 عام سيون قرآن 10 عام سيمولا حفظوا جرسوا نبر وتفرغ للعلم لعلم تفرغ عرقا ولما كلمه البعض في أمر الزواج يعني أتاقبان ويبلو سيلوت مكنياتهم عالم هون وتلك سيهون يعني سلزي سيدايقوت ملا سباج يقول قائل رد عليهم قائلا فقل لهم من دعوني إن قلبي من الغي الصراح اليوم صاحي فقل لهم من دعوني إن قلبي ودزي تتعروني سوش بله بلاتشو إن قلبي على من الغي الصراح قلت كهونو كذي تفاعت كذي يعني ذنب بالين ده مالتنا اليوم صاحي زاري كذي نكانو أي فلقم إيه ودزي أيسبو وفعلا يعني بقيلهم مشغول هنا سو ودزي أيسبو الله سبحانه وتعالى وجزي بجزي ولهم نقريمة أما رأس طالب العلم مشغول مع رجل يتاج إيه علامة عدم التوفيق فقل لهم بل من اللعابين هم التقسن بربته ينشغل بالأفكار هذه فقل لهم من دعوني إن قلبي من الغي الصراح اليوم صاحي وكان عازفا عن الشعر يعني شعر يلنبر إمام الشنقيطي شاعر أصلا كما هنوغا شعر مالت أيودهم نبر أيودهم يتنكك نبر عندان تماريو تلب سيلوت طيقوت سم يتاوقوا تلقوا تماريو عطية المحمد سالم هنا أضواء البيان يجرسوا الشيخ الشنقيطي رحمه الله أضواء البيان سيجرسوا يموتوا أضواء البيان بتفسير القرآن بالقرآن الشنقيطي كان آية من آيات الله يعني الشنقيطي أضواء البيان بالتالي آية مهون تاكال قرآن بقرآن بيتشام مفسر كذبوا على فقه القرآن هي قرآن فقه مسألة ونيانا سانا قال مقيد وعفى الله عنه ولما وشي تكسال أقواله مناقشة يرقال بتجرد منهم ليتن يوم مذهب سايوقن حقنا بلو يسبو ما ننم يخالف بوتا يسطر لقوة حفظه بطعام كويس لنبر رحلة يتوقع رحلة إمام الشنقيطي تولد يعطيك شنطك موريتانيا لا حج لما رقني وطاول سعودي كذبوا على علماء وشناش أمراء وشزاقر علمون سيايو دي ملس الفكروا لهم الزاو مدرس هنا مدينة لا تفسير جمرة رياض لا معاهد جمرة إن الشيخ محمد بن إبراهيم الله سبب أرجوت يعني أن أمة عنديتك ما رجوت ف بارك الله عز وجل فيه يعني ظاهر وشين كده لا يتولدوا سلاد دقة أنت تمشعر عين تنبر بس مجمرة لكن سيد تيجي بزوج زين عقيدة السلف لاينا بلو كذا
የበለጠ አቂዳው ላይ ቀውይ ሆነ አቂዳ አሽዓሪያ ሌሎችም ላይ ረዳ አድርጓል تلميذ عطية محمد سالم طيقوا عندك فقلت لماذا ما تقول الشعر شعر لمن أتلم بتلي يقلله شعر أتابزامنه شعر ما بزاتنه إلا يقول الشعر ينظم الفؤاد يحفظ الشعر كان آية يعني قرآن بقرآن قرآن فقه حديث كذابوا على قرآن بأشعار العرب بعربوش أبابال شعر مسكر سيام مساكر لغة قال الشيخ مقبل رحمه الله الإمام الوادئي قال وقد سمعته يفسر سورة الأنفال يقرأ من حفظه كحفظه سورة الأنفال سيفسر سمعته الله يعني متى القرآن آيات قرآن بقرآن يفسرال كذا وحديثه يتكسال كذا يصحابوችን ንግግር كذا የታቢዒዮችን وهو يقول ما في آية في القرآن إلا وأحفظ فيها كلام السلف أو بمعنى يعني عند القرآن ላይ አንድ አንቀጽ የለችም ሰለፎች ስለሷ ምን እንዳሉ ሁሉም ባፍዝ እንጂ ምን የተባለው አቅዋል ያፍዛል كان حافظا ከልቡ ሲያፍዝ ሰምቼው يعني ሲያስተምር ከህብዙ ቁርአን ሲፈስር ሰምቼዋለሁ አለ قال يقرأ وأنا لو قرأت من الورقة لتتعتعت سو كهبزو ميانبون اني كورقة تصفولين بورقة بانبون ورون انتباتب نبركو يعني أشعار وشواهد فيا سبحان معطي العلم للعلماء قال رحمه الله هين سيدوت لم يشعر التابزان قال فقد قول الشافعي إن نقر استوسكو يعني ولولا الشعر بالعلماء يزري لكنت اليوم أشعر من لبيدي وكان يحب التغافل ببهريو متغافل نبر ሁሉን አይከታተልም የተከታተለ ዓሊም አይሆንም አስሉ ሁሉን የተሳሰበ ይሄን ከተሳሰበ ትንሽ ትልቁ ይሄንን በደፋ የደረሰብህ የነካ كيف وكان يتمثل بقول الشاعر ليس الغبي بسيد في قومه لكن سيد قومه المتغابي ليس الغبي بسيد في قومه غبي ሞኝ ማለት ህዝቦቹ አለቃ ታላቅ ሊሆን አይችልም ሞኝ لكن سيد قومه المتغابي ነገር ግን የህዝቦቹ አለቃ ብሎ ማለት አይቶ ባላይ የሚያልፈው ሙተጋቢ ሰው ነፍሰ ገቢ ራሱ የሚያሙኝ ይሄ ሰይድ ነው وكان ماذا يتدافع الفتية فتوان ሲመጣለት ይገፋ ነበር በተለይ መጨረሻ አኺር ዑምሪህ ላይ فتوان ሲጠየቅ فتوى አላቅም እኔ እንትኑን አልሸከመም አላህ ፊት ዑለማዎች ግን እንዲህ ይላል ግድ ከሆነበት يعني الله يبلط باوقه قطر لعند سو يتنققال الله دين كماورات وكان يمتثل بقول الشاعر يشعر نيغر አሁንም ይል ነበር امتثال ያረግ ነበር ስለፉት ሲጠየቅ وكان لماذا ما تفتي لمن فتوى አሰጥም ለምን እንዲ ወደ ሌሎች ታስጠጋለ ብለው ሲሉት كان يقول اذا ما قتلت الشيء علما فقل به اذا ما قتلت الشيء علما فقل به عند ነገር በዕልም ከገደልከው يعني አውቀህ በደንብ ضبط አርገህ ገደልከው መስአላውን ገድለህ እጥቃን ካርከ ከተጣሃው ተናገር ነው اذا ما قتلت الشيء علما فقل به اذا ما قتلت الشيء علما فقل به ولا تقل الشيء الذي انت جاهله اذا ما قتلت الشيء علما فقل به ولا تقل الشيء الذي انت جاهله ما ታቀው ነገር ሊሆን ይችላል ሰዎች ብቻ ሙፍቲ አርገው ስለሚጠይቁ ነገሮችን ላለመመለስ ሰዎችን ወይ ዝም ላለ ማለት ምትለው ነገር ነው ይሄ ربما اذهب اخرها ما ያበላሽው ነው ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም العالم اذا فقد لا ادري يصيبت مقاتله ስለዚህ የምትናገረው ነገር በደንብ የተዘጋጀህበት ግራ ቀኙን ያየኸው ምታቀው ደጋግማ ያጠናኸው ይሁን ነው اذا ما قتلت الشيء علما فقل به ولا تقل الشيء الذي انت جاهل ما ታቀው ነገር አትናገር ተንፍሽ አትበል فمن كان يهوى ان يرى متصدرا متصدر ከፊት ለፊት ተደርጎ እንዲያዝ እንዲቆጠር ሁሌም ቀዳም እንዲደረግ አርጎ ራሱን የሚያስብ የሆነ ሰው ويكره لا ادري اصيبت مقاتله فمن كان يهوى ان يرى متصدرا ፊት ለፊት ተደርጎ ሙፍቲ ተደርጎ መሪ ተደርጎ እንዲያዝ የሚፈልግ የሆነ ሰው ويكره لا ادري አላቅም ማለት የሚጠላ የሆነ ሰው قد اصيبت مقاتله በርግጥ ይሄ ሰው اصيبت مقاتله ይሄ መከላከያው ተመቷል ደክሟል ተምናምኗል ማለት أعيد لكم أقول إذا ما قتلت الشيء علما فقل به ولا تقل الشيء الذي أنت جاهله فمن كان يهوى أن يرى متصدرا ويكره لا أدري أصيبت مقاتله وكان يكرر في مسامع طلاب تماليو جورو لا بزوج زي يدغاغم نبر يتقمامطو سو شنقيتين يا قوال يا اخوان حفظ عجيب يعني እናንተ ስላንድ ርዕስ ሲናገር ከሰማች ሽንቂት የሚመስላችሁ ቀጥታ ኪታብ የሚያነብ ነው ላኪን አይደለም
ስለ ሰው ልጅ አፈጣጠር እስኪሞት ድረስ 12 ደቂቃ የሚናገረው አለ። ያኔ ብዙ ሰው የሚመስለው ወረቀት እያነበበ ነው ወይ ደግሞ የሚነበብ ኹጥባ ነው የሚመስለው። ላኪን ያኔ ገጭ አይልም ሲሄድ ቀጥ ብሎ ነው አያረገውም ካለው ሒፍዝ ኢትቃን ማለት ነው። فرحمه الله وكان يكرر في مسامع طلابه ተማሪዎቹ ጆሮ ላይ ከሚደጋግመው ነገር ምን ይል ነበር? صار امثالنا علماء لما مات العلماء صار امثالنا علماء لما مات العلماء እንደኛ አይነቶች ዑለማ ተደረገው ተያዙ ዑለማዎች ሲሞቱ ይል ነበር። ነው ሽንቄት رحمه الله ተመልከቱ። ይሄ ነው የዑለማዎች ተዋضع ማለት ይሄንና የጀማሪዎችን ጠይሽ ተመልከቱ። صار امثالنا علماء لما مات العلماء توفي رحمه الله توفي رحمه الله ضحى يوم الخميس 13 من جماد ليش من ذي الحجة كهجبوا على نموت ذي الحجة على اسم الله توفي رحمه الله ضحى يوم الخميس 17 كسنيوك ماذا حموس كان 17 من ذي الحجة كذو الحجة 17 يعني كهجبوا على عام 93 و300 وألف مجمرة إلى تكسوتان شيخ 93 و300 وألف 1393 عامة لاي بمكة المكرمة مكة لا مرجعه من الحج كهج يتملس ودفن بمقبرة المعلاه بريع الحجون يتوقنا معلاه مقبرة كحرم بزاب كل معلاه الزابوت على إمام الشنقيطي رحمه الله كبر كم كان عمره رميه سنتنبرة 13 የተወለደው ስንት ነው? 13 25 አይደል? 93 አይደል የሞተው? 68 ዓመት ነው። هكذا صح؟ 68 ዓመት። تفسير أضواء البيان تفسيره أضواء البيان في تفسير القرآن بالقرآن كتابዎቹ ብዙ ናቸው። መጀመሪያ መጻፋቸው በኋላ መጻፋቸው በተለይ ትልቁ أضواء البيان ነው። رفع إيهام الاضطراب عن آية الكتاب ومنع جواز المجاز في التعبد فيما نزل للتعبد والإعجاز مجاز لا يرد يرقبت كتاب عجيب لكن ما يوم جماري سو يقبو بقوة بأصول بطنكاري بجدل ملكو نزا مبتدئوش لا يرد سلم يارك وصل فيه إلى سورة المجادلة يعني أضواء البيان تفسير يرقو إلى سورة المجادلة أولئك حزب الله على أن حزب الله هم المفلحون كميلو درسه وأتمه تلميذه البار يتاوقوا تلقوا تماريو ترجمون ياسكمتو حياتون يتقسوا تلميذون عطية الشيخ عطية بن محمد بن سالم يتبالوا تماريون إتمام يارقو تفسيروا بيان القرآن بالقرآن بيان فقه القرآن في القرآن فقه هنو قصد ياركو تبلو أسكم طال الإمام الشنقيطي رحمه الله العبارة معروفة الأبوة الدينية أقوى من الأبوة الطينية